صباح. عاملين إيه يا رجاله؟ زي ما قلت لكم في فيديو النسوان الجزء الاول انه هيكون فيه اكتر من جزء من كل حاجه. ففيديو نسوان كان قلت فيه ان هم يبقوا من 6 ل 8 نقط. هم 7 نقط تمام بالظبط، دول اللي كنت كاتبهم، سواء بقى هيزيدوا او هيقلوا مع الوقت. وبرضو الشغل اللي احنا هنتكلم عليه في الجزء ده برضو مكون من 8 نقط، وهنتكلم عنهم برضو زي ما الفيديوهات تجيب بقى هنبدأ نتكلم عنهم يعني. فقبل ما نبدأ نتكلم في أي حاجة، هو تعالوا كده نسأل سؤال مهم أوي. هو إيه مفهوم الراجل عن الشغل؟ يعني الراجل بيشتغل ليه؟ تمام. ده سؤال مهم جدا، وأي حد بيجي يشتغل معايا لازم أسأله السؤال ده أول سؤال: أنت بتشتغل ليه؟ أنت نازل تشتغل ليه؟ في إجابات مستفزة بقى، بص، استفزاز لحد السنة الجاية. في اللي يقول لك أنا نازل أشتغل فترة الأجازة، في اللي يقول لك أنا نازل أشتغل آه، عشان أجيب مصروفي بس. ما- ترددت وأنا بقول الكلمة دي ليه؟ في ناس بتجيب مصروفها بمعنى إنه بيجيب الفلوس اللي هو بيخرج بيها، والفلوس اللي هو مثلا بيجيب لنفسه بيها رفاهيات. بمعنى الراجل ده لو شغال ب2000 جنيه هيبقى مبسوط. ليه؟ بياخد 2000 جنيه، بيخرج بيهم كل خميس مثلا، هيخرج يصرف له 500 جنيه، يتصور في كافيه، ينزل الصورة على الانستا بتاعه، البت تشوفها تفكره غني غنى طرش، وهو كلوتاته مخرمة، انت فاهم قصدي؟ بس مش بوكسراته حتى. ف فدي النقطة، يعني ده اعتراضي على الكونسبت ده. في ناس تانية بسميهم بيشتغل عشان يجيب هدوم، فاهم؟ هو عامل زيه كده برضه، بس ده بقى ايه اسوأ. ده اللي هو حتى ما بيخرجش مثلا يصرف في خروجه، لا هو بيصرف بس في الحاجات اللي الناس بتشوفها. يعني ده مثلا بينزل بياخد مرتبه، مثلا بياخد نفس ال2000 جنيه اللي بيضحكوا دول، يروح يجيب بيهم قميص وبنطلون كل شهر، او ايا كان بقى يجيبوا معاه ايه، يدفع منهم اقساط الايفون اللي هو جايبه. كده ال2000 جنيه بيروحوا على ايفون وهدوم او موبايل، ايا كان الموبايل وهدوم و... وسجايره لو بيشرب سجاير، بس واي حاجه الناس تشوفها عامه. بس يعني لا بياكل ولا بيشرب ولا بيتشطف، فاهمني؟ بس فهو بيصرف على الحاجات اللي الناس ما بتشوفها، على الناس اللي بتشوفها بس. تمام. ده برضو حاجه من الاسئله، من الاجابات اللي بتضحك جدا يعني. حاجه مثلا زي عشان زهقان، عشان قاعد زهقان، عشان مش ما بعملش حاجه، نازل اشتغل عشان اتعلم. برضو الجمله دي بتضحك جدا. ليه نازل اشتغل عشان تتعلم بجد والله؟ يا كوتي، انت جاي من عالم سمسم طيب ولا ايه؟ يعني ايه نازل اشتغل عشان اتعلم؟ يعني اتعلم ايه؟ اتعلم ايه هنا؟ اتعلم ايه طيب؟ تعالى كده، تعالى نتكلم في احسن الحالات. يعني بتعلم ايه؟ بتعلم ماركتنج يعني؟ بتعلم ايه؟ هتعمل بيه ايه يعني؟ قول هتعمل بيه ايه؟ هتجيب بيه فلوس. يبقى نازل اشتغل عشان ايه؟ عشان الفلوس. مين فينا كده بيصحى الصبح يقول يا بقى اعمل بقى شويه ماركتنج النهارده، اعمل بقى بوستين واعلان ممول واكلم الراجل بتاع البوستات؟ يا سلام، يا لهوي الشغلانه ممتعه. ونفس الكلام مع اي شغلانه تانية بقى، سوفت وير بقى، كابتن جيم يا عم، فاهم؟ ايا كان، في ناس بتحب شغلها، دي نقطه تانية. تمام. في ناس بتعمل حاجات هي بتحبها، بس انت نازل تشتغل، تمام، برجوله كده، أنت نازل تشتغل عشان الفلوس. تمام. لقيت الحاجه دي بتحبها، خير وبركة. ما بتحبهاش، هتشتغل برضو ليه؟ عشان الفلوس. انا لو بيجيلي 1000 جنيه كل يوم من الحاجة دي هحبها، فاهم حاجة؟ حتة بقى الفلوس ومش كل حاجة، واعمل اللي انا بحبه، جميل جميل جميل. بس انا بقول لك هتاخد من الحاجة دي دلوقتي يا عم، بلاش 1000 يا عم، تعال اقول لك هتاخد من الحاجة دي 500 جنيه، تشتغل 4 ساعات، تاخد 500 جنيه كده كل يوم في ايدك وانت ماشي، وانت لسه بتبدأ بتسمي الله بتقول شغل. طب ما حلو، هتاخد ال 500 جنيه وتروح تعمل الحاجه اللي انت بتعملها، مش مستني منها فلوس. انت فاهم؟ هتروح تعمل حاجه اللي انت بتحبها ومش مستني منها فلوس، ما انت هتحبها اكتر. بس فهو ده المبدأ في جمله عشان اتعلم. فانت نازل تشتغل يا باشا، نازل تشتغل عشان الفلوس. قول لي انا نازل اشتغل عشان الفلوس برجوله كده، اقعد قدامي كده اقول لك تشتغل ليه؟ قول لي عشان الفلوس، اعمل لي كده.
فاهم؟ قول لي عشان الفلوس، انا نازل اشتغل عشان الفلوس، محتاج فلوس. ايه العيب ان انت تقول محتاج فلوس؟ هو انت لو قلت انا مش محتاج فلوس اصلا دي عيب. لو انت قاعد قدام حد بيتكلم بيفهم، وانت قلت له انا بتكلم عشان انا بشتغل عشان محتاج فلوس بس قلتها صح، هو هيشوفك في حتة اعلى. ليه بقى؟ انا بشتغل عشان الفلوس، لو اديتني 5 هشبع. انا بشتغل عشان الفلوس ب8 ليه؟ 10 20 30. طيب لو انا دلوقتي اكتفيت من الفلوس، انا قاعد من غير مروحة على فكرة. لو انا دلوقتي آه بشتغل عشان الفلوس، جالي فلوس ما اقدرش اعدها، طب انا بشتغل ليه بقى؟ فكر معايا كده. ساعتها انا بشتغل ليه؟ ساعتها انا بشتغل simply عشان انا، يعني بصوا يا جماعه الاجابات دي مش اخر الاجابات في الدنيا، يعني انت ممكن تطلع اجابات احسن من دي، فكر انت في اجاباتك. ماشي، بس انا بديك امثله عن الاجابات اللي بتتقال، وايه الاجابات الحلوه وايه الاجابات الوحشه، زي ما تيجي معاك تيجي بقى. ماشي. بشتغل ليه؟ عشان انا لازم اشتغل. ما هو انا لو قعدت، اما مؤاخذة انا مش هحترم نفسي، محدش هيحترمني، كله هيشوفني تقيل. فاهم؟ مش عايز اقول لك ايه اللي تقيل فيا، كله هيشوفني كده. ومش فارق معايا الناس، يعني اللي يشوف حاجه يشوفها. ياما ناس ضحكوا، فين هم دلوقتي؟ فاهم حاجه؟ بس انا ما احطش نفسي في الحته وبعدين اجي اقول ايه الناس بتضحك ليه. فاهم حاجه؟ ما احطش نفسي في حته ان انا ما حدش يحترمني وبعدين اقول هو ما حدش بيحترمني ليه. فاهمني؟ بس فانت المفروض تصنع ده لنفسك الاول وبعدين نيجي نتكلم هو بيحصل ولا ما بيحصلش. فانت دلوقتي المفروض بتشتغل عشان انت بتشتغل. انت بتنزل تصحى الصبح كده تقول اعمل ايه بقى النهارده؟ ان انت لو ما قعدتش عملت حاجه، روح شوف كده لما اتكلمت عن الاكتئاب قبل كده والحاله النفسيه، هتلاقي كل الكلام ان انت ما بتعملش حاجه. يعني لازم تبقى بتعمل حاجه. ما هو انت لو ما بتعملش حاجه هيبقى، يعني انت بتصحى ليه طيب؟ طب بتنام ليه طيب؟ يعني مره واحد والله كان واحد والله صاحبي يعني حبيبي بيسالني بيقول لي عندي مشكله في النوم. قلت له طب انت عايز تنام ليه؟ قال لي عشان اصحى بقى. قلت له جميل، تصحى بدري ليه بقى؟ تمام. ليه يعني؟ بتنام وتصحى ليه؟ بتريح، هتقوم تعمل ايه لما تريح؟ بعد ما تريح بقى تصحى بقى تعمل ايه بقى؟ حتى انت هتلاقي النوم ملوش طعم، ما انت مش عايز تنام. ولما تبقى بتشتغل هتبقى مش عايز تنام برضه. هو النوم اصلا حاجه مكرهه للنفس. يعني انت اصلا الانسان عنده كده حاجه جواه، حته وحشه كده او حلو والله اعلم، انه بيسعى، استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم يا رب، بيسعى للكمال. ماشي، والكمال لله وحده، احنا عارفين الموضوع ده. فالانسان بيسعى للكمال. تمام كده، حلو ان انا لقيت الحمد لله يعني ربنا رزقني كلمة الكمال دي عشان كنت اقول كلمة ألعن يعني. فالانسان بيسعى للكمال. فانت كمالك فين؟ في ان انت تبقى ما بتنامش، ان انت ما بتحتاجش تاكل، ان انت ما بتحتاجش تدخل الحمام، ان انت ما بتحتاجش، ان انت تبقى ما بتعرقش زي ما انا عمال اعرق دلوقتي. ده كله من الكمال. واخد بالك ان انت ما يبقاش عندك المشاكل دي، ما تبقاش بتتعب. ما هو احنا لما نخش الجنة مش هنتعب ليه؟ فاهم حاجة؟ فالانسان بيسعى للكمال. ده بطبعه كده، هو مخلوق بيسعى للكمال. ما تقوليش بقى حاجة تانية. هو يعني هو كده يعني هو انسان عايز يبقى احسن. وهو ده اصلا ربنا بيحسك عليه في كل حاجة هو بيقولها ان انت يبقى احسن. فاهم؟ وربنا خلقك وحط جواك بوتنشال، فانت عايز تبقى احسن. بس ف فما تجيش تقول ان انا هصحى الصبح مش هشتغل مثلا، اصحى الصبح ما بعملش حاجة، انا عايز انام عشان اصحى الصبح بدري. الكلام ده كلها جمل ملهاش معنى. يعني انت لو لقيت النهارده دلوقتي حالا كده شغل هتنزله بالليل هتاخد فيه 2000 جنيه، ما تقوليش لا والله بس هبوظ نومي. يا عم ما يولع نومك يا عم. هتقول اصل نفسيتي ومش مش يا عم انت لما معاك 10000 جنيه في جيبك دلوقتي حالا كده، في جيبك كده، مش نفسيتك هتبقى حلوه؟ لا بقى اللي تقوليش بقى الفلوس ما بتعملش والفلوس ما بتسويش. لا، الفلوس بتسوي والفلوس بتعمل، بس لما تبقى انت الحاجات اللي حواليها ماشيه صح. ماشي، مش لوحدها برضه، بس لما يبقى الحاجات اللي حواليها ماشيه صح. فاحنا كده بنتكلم في سؤال انت بتشتغل ليه. تمام. فيمكن لو جينا نرتبهم كده، فاعلى قيمه
بعد بقى انت بتشتغل ليه بجد، اللي هي بقى الفلسفة بقى بتاعت بتشتغل ليه، والإنسان بيشتغل عشان مش عارف، عشان هو جواه حتة مش عارف لازم يشتغل عشان يغذيها، وعشان يحس بالتعب، وعشان الإنسان لو محسش بالتعب مش هيحس بالراحة، وأصل احنا بنشتغل عشان ربنا وعشان نخش الجنة وعشان. جميل، انت لو بتشتغل عشان تخش الجنة وانت عايش في جحيم هتكره نفسك وهتموت نفسك. يا عم عيش بس كويس وشم نفسك. ساعتها هتفكر تعرف تفكر ازاي ترضي ربنا. ما هو انا معلش، انا مش في جيبي فلوس وجعان، ما انا هسرق. لو مش في جيبي فلوس وجعان نسوان، ما انا هزني. فاهم حاجة؟ بس مش عايزين نعمل ده بقى، مش عايزين نوصل للمرحلة دي. فاملى جيبك الاول، هتعرف تعبد ربنا كويس. حتة بقى الزهد في الحياة كلام الزهد ده يبقى في ايدك، في ايدك الدنيا كلها كده، ومش جايه معاك، مش جايه معاك سكه، اللي هو دنيتكو دي انا مش عايز منها حاجه، انا سايبها لكم. فاحنا كده بنتكلم في بنشتغل ليه وكده. الفيديو ده كده انا ممكن اقفله على القفله دي. انا كده لسه ما بداتش في اول نقطه. يعني احنا كده في 8 نقط انا لسه ما بداتش فيهم. انا ده كله برد على سؤال احنا بنشتغل ليه. تاني سؤال بقى ممكن اقوله، اشتغل ايه؟ تمام. اشتغل ايه يعني؟ انا بشتغل ايه لما انا بشتغل دلوقتي؟ انا بشتغل ايه كده؟ فكر فكر. انا عايز نفسي تفكر في الجمله دي كده كتير وانت داخل تشتغل على اي حاجه. عارف انت اللي هو هوجة الدروب شيبينج والميديا باينج والكيكه دي، تمام؟ اي حاجه ليها علاقه بالايه، بالسيلز والماركتنج والحته دي، السيلز والماركتنج. انت بتعملها ليه؟ انت لو مش عارف انت بتعملها ليه، او ما عندكش اند جول، او ما عندكش هدف انت عايز توصل له بعد 20 سنه، انا بقول لك انت متخلف تخلف السنين، عشان انت بتضيع عمرك. انت بتضيع عمرك، واللي انت بتعمله ما بتتعلمش منه. دي نقطة خد بالك. انت لو بتعمل حاجة وانت ما عندكش هدف منها، مش هقولك ما بتتعلمش 100%، بس تتعلمش مثلا بنسبة 50% بيضيعوا منك. 50% بس اللي بتاخدهم، 50% التانيين بيضيعوا منك. فانت لازم تبقى عارف انت يعني انا رايح فين هنا، انا بعمل ده رايح بيه فين، عشان تعرف تستفيد منه، عشان تعرف تطلع منه، تركبه في الحتة دي. كل ما يحصل حاجة تقول عامل بده كذا، هحط دي في دي، هشيل دي هنا، احط دي هنا. تمام. لما قدام في الحاجة اللي انت بتفكر فيها ان انت عايز تعملها، هتلاقي نفسك لو ما بيطلعلكش منها الفلوس اللي ترضيك، هتلاقي نفسك انت مرضي، عشان انت عارف ساعتها بقى بتعلم. بس بتعلم ايه؟ بتعلم لحاجة تانية، مش بتعلم والسلام. تمام. عشان كده بقول لك برضو ما تاخدش مني الكلام، فكر في اجابتك انت. الاجابة بتتغير مع الوقت. كل فترة في حياتك ليها اجابتها. في فترة هتقول فلوس، في فترة هتقول اتعلم، في فترة هتقول عشان اشتغل بس، سيمبلي عشان اشتغل. بقى معاك ملايين الدنيا كلها، وبقيت عايش في سلام وامان وجمال وحلاوة وطحينية. اعمل ايه بقى؟ يا ما هتشتغل برضو، ما انت مش هتقعد تتفرج على شعر رجلك يعني. فاهم؟ ما انت هتشتغل. انت لازم تشتغل. ما انت لو مش شغال مش تبقى راجل. يعني هي دي اصلا، يعني ده اصلا اكبر حاجة. يعني ممكن مش عايز الكور كده بتاع الرجولة، بتاع ان انت تبقى راجل، ان انت عندك هدف في الحياة وبتشتغل. فانت لو مش شغال لحاجة وما عندكش هدف في الحياة، هتبقى بتضيع وقتك، وهتبقى بتأثر على الحين كلوله. فاهمني؟ بس ممكن اقفل الفيديو ده على كده. احنا كنا بنقول ليه انا بشتغل، بعدين نقولها بعد كده اشتغل ايه. بس فسؤال اشتغل ايه ده ممكن يمط معانا قوي، فممكن مثلا نديله دقيقة كمان نقفله. الا وهو انه بشتغل ايه؟ زي ما احنا قلنا، ابقى بشتغل حاجة انا عارف انها ليها حاجة قدام. ما بقاش بضيع وقتي، ما بقاش شغال وانا مش فاهم انا بشغل ليه. لا، انا بشتغل عشان واحد اتنين تلاتة. انا عارف عشان انا عندي هدف فلاني عايز اوصل له قدام. ساعتها انا كده بفكر صح. تمام. ساعتها انا كده لما هوصل لحاجة، اوصل لحاجة ذات قيمة يعني. هتعلم حاجة ذات قيمة، هشتغل شغلانة ذات قيمة. زي ايه مثلا؟ زي ما احنا اتكلمنا مثلا كده على الدروب شيبينج. تمام، انا ممكن اشتغل دروب شيبينج، مفيش اي مشكلة، جميل جدا. بس بشتغل دروب شيبينج ليه؟ عشان انا عايز اعمل واحد اتنين تلاتة، بدل ما انا بتاجر ابقى بصنع مثلا، عندي هدف. تمام. وابقى ببيع سلعة ذات قيمة، مبقاش انسان ماليش لازمة. يعني اجي في يوم من الايام يبقى ليا قيمة فعلا، يبقى الناس تقول
محتاج كذا، طب كلم عمر. محتاج كذا، طب كلم يوسف، كلم هشام، كلم مسعد. يبقى في انسان بروح اكلمه في الحاجه دي. ما يبقاش انت كده مالكش لازمه، ما تبقاش انسان زيك زي غيرك. ما تبقاش انسان اي حد يقف فوقك. فاهم؟ لان 99% من الناس كده. 99% بقولها وانا مقتنع. 99% من الناس كده، اي حد يقف فوق. اي حد يقف فوق، اي حد معدي في الشارع يعرف يقف فوق. ليه؟ عشان هو ملوش لازمه. مش متميز. انت مين يلا؟ انت فاهم؟ حته بقى البيرسونال براندنج وكيكه دي، انت لو مش بيرسونال براند على الارض كده، مهما تعمل سوشيال ميديا يا باشا انت هلفوت. انا هشوفك انت هلفوت، انت مالكش. انت مين يلا؟ فاهم؟ فانت لازم تبقى واقف كده. انت بيرسونال براند في نفسك. انت مين؟ الانسان ده بيقول ايه؟ وشه بيقول ايه؟ شخصيته بتقول ايه؟ جسمه بيقول ايه؟ حركته بتقول ايه؟ فاهمني؟ كفايه كده. ماشي. انا اتعصبت والله حبيبي.